أنا فلاحين رئيس وإدارة إيد النجمة. رايحين نجوم الفريق، عدم استخدام نجوم صف أول، 4 نواب رئيس قاعدين ببيوتهم، 3 أمناء سنة قاعدين ببيوتهم، إداريين حاليين قاعدين ببيوتهم. أنا برجع بقول لك ما فيها هاللجنة لحالها. يعني كيف في لعب على الكلام بهالموضوع؟ علشانك زينة يا نساء. انت فلات، نحن قلنا للكابتن موسى وقف التمرين خلص، انت فلات نحن فلات. رئيس لجنة الحكام وهذا البادي التحكيمي كله هن اللي اخذوا البطولة من نادي النجمة. بال football الاتحاد عنده قانون، اذا فريق ما حضر لحتى يلعب بيتعاقب. دايما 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 جمهوري ما بيقبل الا ان يكون نادي النجمة على المتوج بطل كل موسم. اللي سماني سنة 2017 وبمون على النادي وفي علاقة شخصية بيني وبينه.